ونحطو انا من هنا. راجل ورايا، راجل قدامي، راجل بمرتو كيغمس فيا. مالك انت كتشوف؟ هادو مال وجههم هاد الرجال هادو. Madame, donne-moi mon l'argent. Moi, vendez-moi donner l'argent. ما خصك confiance تقولي لها. Nee na nga wóolu ko dina la jox sa xaalis. Nan laa koy wóoloo؟ اختك انا l'Afrique اختك comment dire sœur africaine. Ñun ay mag ak rakk lañu. لا قولها لا انت حسن. Nee na ñun ay mag ak rakk lañu. Confiance. Viva Africa. Vive l'Afrique. الدريات زيدي اختي. حيدي يدك من وجهي. بسم الله الرحمن الرحيم. جوج وليدات مراهقين فرحانين مساكن بالنجاح ديالهم ودايرين la fête. في كاين المشكل؟ مريحين في راس الدرب كيشربوا واحد القرعة ديال ماء الحياة اللي كانوا خدوها من عند عمر اللي كان تلقى 16. انا قلت لكم العنوان ديالو كلمة منه كلمة دوكا دوكا والقطعه دايرة. واحد قال لواحد بابا احسن من بابا، قال لي بابا كنت شطار، اش بغيتي لهاد الدري هذا؟ بحال هاد النوع هذا شنو بغيتي يدير؟ هز حجره وضرب الاخر. شنو وقع كاع؟ اعاقه ذهنية. عطيتيني مع السرية شمرة نوريك. ها شوف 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 الترعيده ديالك، شوف شوف هاد المثالي. والاب ديالو متهم عندي كيقول لي بالحرب وكيحلف ليا غيديه حتى للميريكان باش يرد لي عقلو، باش ما نضيعوش هاد الشباب هاد الملاك. شو تبارك الله كيدير من قال هذا الا دخلناه الحبس نضيعوا ليه المستقبل ديالو. من قال بحال هذا يكون commandant de bord ولا pilote؟ وقيلا كان شي معزوزه. Oui. باسم صاحب الجلالة وطبقا للقانون قضت المحكمة على المتهم أنيس الكيلاني. بإدانته بجناية الضرب والجرح المؤدي لعاهة مستدامة. والحكم عليه ب6 سنوات ونصف حبسا نافذا. رفعت الجلسة. اللهم لا نسألك رد الغداء ولكني نسألك اللطف فيه. الخدمة تفوت غير راس، فهمتيني؟ وفاش ما جات خص ما كاينش مشكل. نتوما اللي مع الحاج. بسم الله سيدي، بسم الله سيدي. هجوم عليكم والله، هجوم عليكم يا سفارة. ياك تاتي كتصورني انت وختك راسك. هذا ما تتقلق الحاج، كلشي كيفوت. ياك اللي طلبتيها كنعطيها لك. اما نخرماش هادشي، انت مول الخير الحاج. ولكن شوف، ما بعد دابا دخلنا هاد القضية اللي كاين ما عندوش هذاك الشيء ديال باك صاحبي نزل علينا ب6 سنين، لكن انا كنوعدك ان شاء الله في الاستئناف غادي نحيدوا ليه 5 سنين ونص وغادي نخليو ليه غير شهر ونص، اي 45 يوم. استئناف 6 سنين غتردها انت شهر ونص؟ ولا والله الحاج. ايوا كتسالني شي حاجة ياك؟ ما عرفتش. الو، ما عنديش ال réseau، ما كنسمع والو، انا راه في ال hall ديال المحكمه. هادو مراتك هادي؟ نورا؟ Oui نورا. تحرقات. كيفاش تحرق؟ شنو دار تحرق؟ لا غير كوزينه. كوزينه والثلاجه اللي شريتها انا شريتها هي تحرقت. واش انا كنقول لك انا كافي وانت كتقول لي الثلاجة اللي شريت؟ بس انا شوف، انا غادي الجلسة ونمشي، انا في الجلسه، يلا سير. انت ما كتصوري معاك سيرتي معاك سير ضربني. شد شد الورق، شد الخدمة ديال هاد الجماعات هادو كاين نخليو بركة سبس. واش دار نورا اللي تحرقات؟ ما تحرقات لها غدا. غير الكوزينة اللي تحرقات تحرقت. وهي ما طرا ليها والو، اش طرا ليها؟ شعلت لها العافية في كوزينه تاعي، شعلت فيها العافية سطات، الله يستر. انت كيفاش تقولي تقولي الله يحسن العون اللي تعجبي التبله؟ سيري سيري. عاودي لها. وين الحراق والبولع؟ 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 الله. اسمح لنا شريف. يا سيدي، سيدي. بخير يا سيدي، ستي صافي في الخاطر، تسعة في الخاطر. بارك الله فيك. عزيز هذا كان سميتو سعيد. اه الحمد لله. مالك يا اختي؟ مالك؟ ها فين بنتي؟ الحمد لله كانت قارية، ما كايناش. الحمد لله. انت يا حبيبه ديالي، انت اش وقع لك؟ انت اش وقع؟ طلعتي تاني وجيتي. فين طلعوني داكشي براش كانوا لاعبين داكشي ديال زمزم وضربوني بمطيشه. كنشقى صحة سلام، كنتفرج صافي، الكوزينة تحرقت. ما ينعرضوا وصل امهم. منين جاونا صحاب روتيني؟ منين دخلوا لنا لهاد البلاد؟ داروا لنا الشوهه. هي قلت لك ملي تكوني كتفرجي فيلم طفي الضو، طفي البوطه، شي مرة دير لنا شي نهار غنلقى راسي انا مليون محروق. وصافي عبد الواحد كتاب، اش بغيتيني ندير؟ هاي طلعي الجيران، طلعي الجيران. يا بنتي فين هي؟ فين هي بنتي؟ بنتي مالك؟ ها هي باقا حيه. مالك مالك بنتي؟ شنو وقع لك؟ صافي يا ماما، الكوزينة اللي تحركت. ها الكوزينة نشوف. سيري دخلي راهي طوال، سيري شوفي. الحمد لله من الكوزينة مزيانه بنيتي، بحال تبدلوا ديك الصباغه ودوك الماعن اللي كيعقلوا على جد النمل. منين هي الكسكوت ديالك كي كتجي مع العافية. انت حبيبه ديال سرك ديما تحركي، نورتي حنيكه تبارك الله ولا غوز ويطينا. شكرا حبيبه ديالي، حتى انت هاد الزريعه ديال مطيشه فوق ديك الكويميجه شيفيه طلعت. ضحكت عليك والله. وهاد الحموريه الضربة، هاد الضربة هادي مع ديك الخميريه ديال اللون ديالك. اللون الخميري مالك؟ شحال هادي ما كنتي ليا الضربة فيك كنتي خازله ليا. ايوا بنيتي بانت لي واقيلا العافية شعلت فيكم نتوما، انا غنمشي نخليكم تطفيوها. سيري سيري، فيك كنتي خازنه عليا الورد وهاد الحبيطه الشويطينه. خليني نمشي نجيب لك شوية الثلج برد لك هاد الدقة اللي في وجهك. هي غتجيبي لنا الثلج حتى الثلاجة اللي عولنا على راك حبسيها. الراجل كي كينفيستي وخسر الفلوس ويدير الكريديات وديك تحرقي حرقي. لا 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 حرقي، لا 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 الله فرحانة غنتي. كمل يا استاذ، اش وقع لك عاوتاني؟ اش وقع لي؟ عين ديال البشر تابعاني السود هذا، اش غتكون تابعاني؟ احسن انت ما كتسالاش، والله ما كتسالى صاحبي والو. لا حول ولا قوة الا بالله. ديك والو استاذ كنصور normal، ناضت مضاربة تفضل وزيد كاميرتي سلبت في حالي. ولكن ديك 17 étage ما طلعش ليا، واش كاين شي عرس في 17 étage السطح ما فيش تا الباشات؟ شي شنو بحال دوك على السقف ولا خلصوا؟ منين؟ اودي في السطح ديال انا ما عرفتش هاد الخادم مالو معايا، انا بحال كيعرفني فين ما ندخل بشي قضية عنده كيدير عليا قو كيفرق عليا 21 عام ديال الحبس. ها استاذ تنقول لك شحال من مرة عرفاش كتخرج من ذاك الفم، انت شعله فيك العافية. ترى العافية شعله في داري، النار داز من الحوس، الكوزينة اللي مشات، المراة كانت غتخرج من الشرجم. تا من الحوس وتابعك النحس، عرفتي اش غدير؟ الطريق يتفرق منها، البلاصة اللي عمرها انا خويها انت. هي سير سير سير. فخمني واتصلت بيا. سير انت 100 خطره وانت كتقولها، سير سير سير. تعالى تعالى سي محبوب، هز الصور ديال رباعية الدفع. انا كنت غنسال سير على العالم. سير. كان مكيش دري والله كانت قميجه باش كيقرا معنا وصنداله شو كيقول؟ كنعرفو مزيان. هذا النحس كنصيب سميتو دابا كيخليك الصور ديال الطوموبيل ما راه يقلي لي السم زعما ما عندكش طوموبيل. عارف هو انت المقله ديال السم. راه سيارة مباركة. ها بدر هذا هو اللي عاودت لك عليه خويا اللي ما ولداتوش ليا امي. هذا هو هذا اللي الله يعاونك استاذ على هادشي. كذا هو اللي كان في الطاكسي، ما عرفتش غيجيب لي الشنطة. انا راني شفتك قلت وجهك فيه البراءة، انت صديق، انت قال لي عندك لي هذه ال cartable ليا. وريتها قبيلة في الطاكسي. وياه تعال عندك لي. لا ماشي بزاف، ماشي بزاف، ماشي بصح، ماشي عتلق. الرحمن وتكل هذا قهوة ديما على حسابي abonné. شكرا شكرا ما تخلص. شكرا شكرا ما نصيبش. سير تركتي هز العدالة على كده، هز العدالة ما تعدك. سبحان الله، اي حاجة كتقاس الا العدالة. ما تنعرف الضحكة ديالك باقي مقلق عليا على شنو درت. بغيت نسولك انا نورا زعما بيني وبينك، ديما كنقول والله ما نستاهلك، دير صبرك على واحد بحالي لا خدمة زينة لا هو كيخرج كيتعشى معاك في الزنقة، الدار اللي درت معاك ما درناهاش ولينا ساكنين في دار الوالدين، اصبر كثير انت صبرتي معايا. هادي احسن حاجة قلتي الصراحة. انا عييت النهار الاول ملي شتك قلت الله هذا محامي شي نهار ما عرفتش فين غيوصل، بغينا نتعاونوا معاك هو تا واحد ما كيخلصني وتكرفصت نكذب عليك. وهادي هي باش جبت حنش، حنا ضحكنا معاك ندمتينا. كنضحك معاك العفريت، انا غنقدر نعيش بلا بيك. شوف انا وياك غنبقاو بحال هكا، تدفني وتندفنك. اللي تفنى ودفنك حتى حنا ضحكنا معاك ندمتينا، ما خصناش نبقاو نضحكوا. درنا شي قبوره ودفني ندفن بك سيري. ها انت ما تجلس تبقى كتجي تجلس يبدا عندك بزاف ورداش. ملي كيدير ريقه وخليه مشات مع مراتو، راه كاين فلوس راه كيشرشم فيها. احنا راه شي نهار غادي نمشي نجيب لك شي فواج وشي كوربيت وغنبركو نشعلو هنا العافية ونتبرعوا. نوضي داكشي، نوضي نوضي شطحي لينا، نوضي شطحي لينا. نشطح لك. وفين هو الكوتلي؟ الكوتلي داكشي كوتلي ديالنا. سيري سيري تنعسي عليها، اشطحي بالزيت، سيري تنعسي، سيري تنعسي. اشطح لك خليك على الحجارة كيشدوك. ونقص الموسيقى شوية. وعلاش الحبيبة ديالي؟ واش جيراننا محروقة اليوم بدار انت جالس 12 راك عيقتي. واش واجي ندير؟ نبدا نبكي معاهم ولا ندف؟ ياك السيدة بخير مالها؟ اللي تسمعك كتهضر بحالك كيقولوا والله ما عندك الكبده على عباد الله. انا عندي غير كويده وحده، هي انت يا مراتي الزوينة يا الغزالة. وبازيك اخويا اش كدير الهضرة؟ وهاد الكبده؟ هادي خاصها غير الملح والكمون هي الفونو. الله يهديك. شفت المساجات هادو؟ كان هذيك امك دابا دايرة 5 ديال الدراهم راه مهجانه بالواتساب. ما سكتتش. عبد الواحد مالك عرفتي؟ نوض شوف دايريني في البرنامج. خلني هذيك من امك. هي على الناسيونال جيوغرافي. انت فين تعلمتي؟ هكا وليد على المدام ديالي شاده في الكورنه بحال طارزه. اش هادشي كله درتيه البارح؟ شوف شحال شحال ديال مليون ونص. داكشي هكذا وانت ما بقيتش دايرة شي. كيفاش كيكذبوا؟ هادو راه رابحين زبالات وفلوس دابا. هاد السيدة ولا هاد السيد اللي بارطاجاو هادشي، هذا فيديو واحد عمل الله شحال من فيديو مبارطاج. هنا فلوس واش هادشي يعطي الفلوس؟ فين كاين الفلوس؟ يوتيوب كله فلوس. يستغلوه اصلا. شنو لهم دعوه؟ عبد الواحد علاش ما نديرش انا قناة يوتيوب؟ انت مالك الشيطان؟ شنو قناة تولي ديري انت داكشي ديال الكوزينة وروتين وتجي تلوزي قدام عباد الله يضحكوا علينا الناس؟ علاش غير هادشي اللي كاين؟ ما كاينش قنوات محترمه، رجاله وعيالات كيديروا شي حاجة كينصحوا بها الناس. شي غنقول لك حبيبه ديالي، دابا مع اخر النهار داز عليك طويل، الشمس والقاس والعافية، كان مخك بحال مشى شوية. سيري تنعسي، ارجع مخك ونعاود نرد. سلام عليك سير. سلام بابا الناس. الناس يا بلادي يوتيوب يوتيوب يوتيوب. شوية واحد شوية على حساب الزنب ما كنتخنق شوية. نخنق. هلا هلا الفوق. انا كنقلب تمارة هنا. عرفتي البيس اللي فين جا؟ ويلي مصيبة. غادي تعدو ب auto-stop. والله العظيم غادي auto-stop. جبت طرف طريق هذا شهر وقالت نجيب لك الحليب ديالي الفطر البسكوت ديالي صافي فايق بكري. والله الا سمحوا لي ما حشمت لهم كاع ما وجدت لكم الفطور تاع اليوم. راه ديما والله العظيم السبع شهور الاول باش تزوجنا بقينا كنضربوا في البير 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 حتى ولينا كرمنا مصارنا كاع ضربنا ولينا بحال الحناش. ما تزيدش فيه ما تزيدش. صح دير انا شي انا بنتك هادي واش تبغي تضحك مع بنتك تضحك مع بنتك. انا حبيبه جبتك الليمون اللي كيتموتي عليه انت. عطا يا سلام. الكومير واش انا هادي ماشي خاوي. جري معايا جري معايا جري معايا جري معايا. جيت وهي باريزي كتطقبه منه طقبه منه يلا ما تيجيش هاتي ما تقطعش. انت لا شاطرة شحال نديرها مع البيض ولا السردية بحال الدجاجة وكلها. يلا بابا يلا بسم الله. حاجة زوينة حاجة زوينة. شحال من مرة كنت باغا ندير القناة ديالي وما قديتش، ولكن دابا جاتني الفرصة. انا غنعاود لكم قصتي وغنجي لكم ليها نيشان، ما نخبي عليكم حتى شي حاجة. انا سميتني نورا، كاين اللي كيعرف سميتي كاين اللي ما عارفهاش. عندي بنيته وحده كتقرا وعايشة بوحدي انا وراجلي، جالسة كنشقى في الدار، كنخدم ساعة ساعة باش نتعاون مع راجلي على الزمان، واخا راجلي محامي معروف. المهم ما عليناش باش هذا الموضوع ديالنا. جالسة صحة سلام كندير الشقة، حطت النجيره ديالي كطيب باش ملي يجي راجلي وبنيتي نلقاو الماكلة واجدة. ما نسمع غير ديك المصيبة ديال سيليا طلقاش الموسيقى كتشطح وما كنحملهاش هذاك الشطيح اللي كدير. جالس كنتفرج فيها حتى كنسمع الضحك. انا كنوصيكم مع العيالات، انا كنوصيكم وكنزيد نوصيكم، العافية راه ما معاها ضحك والعافية ما معاها تفليه. نحمد ربي ونشكرو اللي سلكت منها حيت انا مشجعه شوية. لهذا القناة ديالي قررت نسميها قناة نورا. نورا ماشي بنتي، نورا الرجل. واش عندك محامي ولا غتدافع على نفسك؟ عندي محامي. لا حول ولا قوة الا بالله. إن أتاكم فاسق بنبأ فتبينوا. الله سبحانه وتعالى كيقول لكم تبينوا. وانا غادي نعاود لكم واحد القصة وقعت لي انا شخصيا بين مزدوجتين. وانا غادي في السيارة ديالي في طريق السيارة غادي ناشط مع راسي، كانت عندي واحد l'affaire في طنجه، وقعت لي واحد l'en panne في السيارة ديالي. حليت ال coffre لقيت الخيط او ال tuyau ديال الغازوال تقطع ليا، ما بقاش كيدوز عندي المازوت. رجعت للسيارة ديالي قلبت ال boîte à gants على قبل واحد المويس، لان دائما كنهز معايا واحد المويس كنبغي كنحتاجو في الطريق، يعني نقطع بيه تفاح نقطع بيه بنينات. ما لقيتوش في ال boîte à gants، يمكن خليته في السيارة الثانية. خرجت سيادنا للشارع في l'autoroute وقلت ها عباد الله شكون عنده واحد المويس؟ شي 100 ديال السيارات وقفات وكلهم خرجوا هازين جناوه ماس، يعني سباعيات وداكشي وحاده وداكشي، لان كيحتاجوهم في المغامرات والسفر، منه ياكل يقطع بهم التفاح منه يدافع بهم عن نفسه. فلهذا الموكل ديالي الشاب هشام كان غادي في السيارة ديالو مشى الموسيقى ديال يا مسافر وحدك، كيتلاقاو به الناس ديال الامن في واحد ال barrage، قلبوا له السيارة ديالو لقاو عنده واحد الزريبيه صغيرة ولقاو عنده واحد المويس. دوكا دوكا من هنا كلمة كلمة من لهيه، هما كيتقلقوا، هو عصبي اكثر منهم كيشرب الدواء. انا قال لي با الحاج الله يرحمه. donc فانا كنطلب البراءة للوكيل لانه بريء براءه الذئب من دم يوسف. وشكرا. الحكم بعد المداولة. واحد نقطة نظام الله يخليك، الله يخليكم. هذه تسعود ديال الخطرات الموكل ديالي كطلعوه كتهبطوه كتعطوه مداولة، لا شنو مالو واش داير؟ لقيتو عنده في المحجوز ديالو واحد المويس، ما كطلبش انكم تطلعوه اليوم تهبطوه تسعود الخطرات. اشنو لقيتو عنده كاع؟ ها اللي عنده. انا هو كان ناس هذا عنده كله في ال boîte à gants. انا حيت الحاج نرجع عندي البير وما قالش لياش، قال لي غير مويس. قول لي يا هشام، انت تواصلت امك اللي هزمت هذا السيف هذا كله، فين كنتي غادي؟ كنتي غتمشي تحارب قريش؟ استاذ الداير تحت. نسولك انت بعدا، انت منين كتجي صاحبي هاد قليل الحياة؟ واش انت خدام ماشط وكتفرقع في البيت وحنا ناعسين تحت؟ راه حنا خدامين، الا كنتي انت بارك راه حنا كنضربوا تما راسي. هذا من فضل ربي. واش اما ديك الضيا اخويا راه هنا ما نعيط عليه الجماعة، فين ما كنعيط لك كنلقاهم occupés. اش ياه انت بارك بارك، علاش انت ما تنتخبش وديت حتى شي رئيس ديال الجامعة وجا تعتقنا من هادشي؟ راك عارفني ما عنديش منتخبات يا استاذ. عرفتي ملي كتصغار وكتزيان تبارك الله غادي نمشيو حنا نتوكلوا على الله، وانت غتبقى ديما شباب تبارك الله، الشباب الدائم دائما. استاذ هذيك لا كبرات راه ما نقدرش عليها. استاذ حول ولا قوة الا بالله. شد الدرجة شد العام سيدي يا الاستاذ. شدوك عند ال contrebande ولا شنو؟ لا والو. لا وليت كنشحط في الضيعة بحال هرب. والسيف هاد البحر ما يعرف على هادشي اللي كيشوفو البحر راه صافي، شي نهار غنطلعو من الشرجم غنلقاه زعق حرك. استاذ بغيت رخصه باش نبيع القلة بالهندي. لاش بغيت رخصه؟ راه تعدل في ما كاين موجود، سقي نبت قرد وبيع. جيب لي رخصه. بسم الله. رجال الله أسبعة رجال، أمول نوبة، أنا العيشة البحرية، أمول المرسى. الحمد لله. هذيك الخريعة اللي تما مالك انتي مدليه الوجه؟ بلاتي تشوفي اش غنجيب لك انتيا. الا ما خليتش بنتي احسن وحده كتلبس في مدرستها ما نتسماش راه نورا. غير ديك الكرتونه. اش هادشي يا نورا؟ اش كتشري؟ كتبيع وتشري ولا؟ لا كنبيع ونشري. ودار الفيديو اللي رميت هادي 3 ايام شوف الجانب. دخل الكوزينة شوف الكادويات. شتي هادي ديال القهوة جاتني من بروكسل، ضمنوا معايا الناس. ضمنوا معاك؟ لا انت عندك فيضان ولا؟ والله ما كتبش يا بابا. نوضي نوضي انت، نوضي سيري من راسك، نوضي سيري من راسك، نوضي. اجي عندي بابا كرسي، اجي على امك. بابا تبيع قرايتك يا بنيتي. هذه كبرازه نورا. انا هادشي راه ما عجبنيش. دابا هادشي اللي شافوه الناس صحابي في المحكمة اش كيقولوا عليا؟ عبد الواحد ما قادرش يصرف على دارو. وما الفيديو اش غنكون كندير انا؟ كنصحى كادويات جاونا الخير نرميوه، والناس ملايريه، رجاله عندهم فلوس وعيالاتهم عندهم فلوس وكيديروا هادشي وكياخذوا الكادويات. بقينا غير حنا. ماشي مش عارف بنادم فيه نظرة بزاف، بنادم راه ما راه كيحترم شي حنا وصاخين تجينا الخير ونرميو. عرفتي هذيك كتخرج القهوة. غادي كدير mousse blanche. كدير mousse blanche. انا ضعت لنا شي جبيبينه صغيرة ديري غير سكوكي راه عندي. دابا. لا بسم هاي بسم الله. نورا من ناحية الضوء ديالي هذيك ما كتاكلش الضوء ديالك. شنو واش من هضره داكشي نساه. دابا حنا غتبان حياة جديدة. الله عليك حياة اخرى. ما في إبان. اللي قالها لك العالم كله خباره. ما تسمع غير ديك المصيبة ديال سيليا طالقه شي موسيقى كتشطح. بديه واعرة ماما كتمشي بعيدة. انا اش من بديه واعرة؟ شو هادي؟ لا اختي عادي، انا ما كرهتش ندير قناة وندخل فلوس. ندى تسناي. ندى ما كتحبش تعصب شي وشوهاتني، ما كاين لا شوهه لا والو. هذاك الشيء اللي دارت ماماك راه عادي، وبزاف الناس كيديروا يوتيوب وكيدخلوا منه الفلوس ومحترمين راسهم. داك الشيء في بالك غير نساي. وعلاش ما قلت لي والو؟ ماماك راه عارفه اش كدير، ما غاديش تمشي توريها. زيدي في حالاتك. شوفي تليفوني جديد، تمنيت من هذا. عرفتي شي تصاور كان كيدير ليا حالتهم. حيت حاجة ما بقات لايقة في هاد الدار. انا ما نحسش مزيان، انا نثق فيك. مشاهدينا مرحبا بكم عبر قناة حدي راسك في هذا الحوار الحصري. أنا الأول مع نجمة الترند المغربي، نجمة ال reach، نجمة اليوتيوب، نورا الرجولة. مرحبا بك. الله يبارك فيك، شكرا. السؤال الأول، كيفاش شعلت لك العافية في الدار؟ وشكون اللي شعل لك العافية في الدار؟ واش الجيران اللي شعلوا لك العافية في الدار؟ انت واش باغي ديري مشاكل انا مع الجيران ولا شنو؟ ترى غير انا خليت البوطه شاعله، طفيت في الله تكسر عاود هادشي. سير شوفي هذا راه اي حاجة ماشي هي هذيك راه غادي نقطعوها، غير خليني نسولك وانت جاوبيني. سير اسيدي سير. منين شعلت لك العافية في الدار ولا الكوزينة؟ واش ما تحرقتيش؟ الحمد لله ما تحرقتش. مأكده قلبتي راسك مزيان؟ شنو دابا انت واش باغي تقلبني ولا شنو؟ سير اختي ديك بحالك، انا ما باغا كاع ندير هادشي. واش هاد الاسئلة هادو؟ شنو تقلب الاحترام؟ ايه بردي شوية هذا، لانه راه هذا راه حوار هو حصري. الله يهدي الشيطان، الله يخليك، الله يهدي الشيطان. تفضلي، حنا على الشيطان. تفضلي تفضلي، الحاجة اللي ما عجبتكش غادي نحيدوها، كوني هانيه. واخا سيدي سير. الان سؤال مهم، اللحظة فاش شعلت العافية في الدار خديتي واحد القرار باش تعتقي راسك، خديتي قرار انك تنقزي من 6e étage. انت سيدي سير في حالك، انا ما بقيتش بغيت ندير هادشي. واش بغيت تخرج عليا ولا شنو؟ انا نقصت من 2e، اش تقول لي انت في 6e؟ سمحي لي يا نورا قطع بعدا. شوفي الله يخليك، راه الا قلنا 6e étage راه غادي ديري ال buzz. واش صحاتي ولا كتخربق وكلشي مصور لي انا نازله في 2e، كاع الفيديوهات كيخرجوا في 2e، بغيت تخرج عليا؟ واش هداكشي انا اللي بغيتي انت بغيت تردم ولا شنو؟ نوض سيدي سير في حالك، الله يرضي عليك، انا ما بقيتش بغيت ندير استجواب. سمحي لي يا لاله نورا، انا راني جيت عندك بلا فطور، زيدوا ليلة كلها وانا خدام في عيد ديالي. كل دابا ياكل. كوبياتي. مالكي ما جاوبش مزال في الامتحان. علاش مالك اش وقع ليك؟ ياك هما قطع كاملين. لا كاين شي سمعوا يا الوليدات. كاين عارف لما دابا كاين كتبيسو. شتي اش قلت لك؟ لا كاين شي وليدات. واش نتوما ما بغيتوش تحشموا؟ كتحشم ماما هي الاولى. يلا كتبيسو. قضت المحكمة في حق المتهم عبد الله الربيعي بالحكم سجنا شهرين نافذة. رفعت الجلسة. شكرا أستاذ، شكرا. كي جيتك كنت غتاخدي منك 6 سنين، هي الأستاذة ربنا طيبة عطاتك شهرين ونص. شوف أستاذ، درتي معايا غادي ناخذ البراءة ديالي. تاخذ البراءة على جريمتك الزينة. كاين شي واحد يمشي يخون تليفون ديال مرت adjudant وكل ما حشم منها ما كنعرفو ودار لك تنازل. سلام باقي لك التليفون وقول لي صيفط لي داكشي اللي باقي من الفلوس. شهرين هما دايرين هوك حلم اي غتفوت. ما تبقاش تخون تليفونات. شكرا أستاذة، بارك الله فيكم. شكرا. ما تبقاش تعاودها، ما تبقاش تعاود بحال هادشي. يلا سير، ها الأستاذة تعاملات معاك مزيان. أستاذ عبد الواحد. لا أستاذة، غير اسمحي لي الله يجازيك بخير، أنا عارف هذاك المسخوط الوالدين يستاهل أكثر، هذاك يستاهل شي 6 سنين، ولكن ما درتي النهاية مزيان. الله يكبر بك أستاذة، شكرا. لا أنا ماشي على هادشي عيطت عليك، أنا بغيتك تسلم لي على المدام. أنا مدام؟ نورا. ديال مراتي أنا نورا. واخا مرحبا مرحبا بسلامك. كيعجبني المحتوى اللي كدير، نتبع les vidéos ديالها كاملين. ياك أستاذة، كيعجبوك les vidéos ديالها؟ تبارك الله عليها. ما تنساش سلم لي عليها. المدام. المدام، شكرا نورا، الله يخلف عليك أستاذة. 3 ولا 4 السوايع باش يلاه يتشفى هادشي، وعاد كيطيبوا لنا يدينا والرجاله. شريو لعيالاتكم ماكينة الصابون، تهلاو فيهم. دابا سمعوني يا رجاله، الا بغيتو تجوجوا شي مرا راه تجوزوا واحد كتبغيوها، ماشي باش طيب لكم وتشقى لكم، حيت دابا التكنولوجيا سهلات كلشي. بنات غادي تسناوني اليوم بالليل غنوريكم اخر ما غنات ام كلثوم في ماكينة ديال الصابون، كترد حوايجها كتصبن وكتنشف اخف وقت حتى من الطويان كطويه لكم. يلا يلا الشباب، هدايا يلا الشباب، يلا سلوا سلي حبايبنا، يلا يلا كيف ما عندكم حبايبنا، يلا يلا عيونك الحلوين يا عبد الله على الخاص، روح عندي على الخاص، يلا يلا يا ابو عبد الله. وين هالغيبه يا عبد الله، وين هالغيبه؟ الاسود الاسود يا ابو عبد الله، يا سير اسودك، يلا سجلت علاء، سجلت علاء كمان، يلا سلوا كيف ما عندكم يا حبايبنا. لا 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 الحوت يلا يا شباب، يلا سجلت علاء. خلونا نرقدوا، وخلونا نرقدوا، الله يرحم الوالدين. صافي البنات، انا غادي نقطع ال live دابا شوية غادي نحلو. اخر يا الله يرحم الوالدين، اخويا خلصوا على الخدامين. ما بقيناش حنا نقدروا نديروا شي live ولا شي فيديو في هاد الدار. صافي يا نورا، صافي ديك النهار قلت لك الا بغيتي ديري شي حاجة ما تدخلينيش معاك، دير اختي انت فيديو، انا عندي حتى دخلت. وانت اللي دخلتي لي في الفيديو انت كاع بنتي مزيانه وانت حالتك بحال هكا كتشوف ماشي clinique ونديرو معاها collab، تبدا دوا فابور دير les analyses. انا داكشي ديال collab ديال ديالي عندي، ما انا بغيت شي clinique عندي l'assurance ديالي، عندي فلوسي، انا ما كنسى حتى واحد. انا غادي نتعذب، مشى خدت غادي نمشي على الموسيقى، الاخر مشى عند الصغار، كيف غنعيش انا؟ كيف غندير باش نصحى؟ تهلكت تهلكت نورا. صافي والله الا ختمتيني بلا جبت لك واحد المفاجاة. استنى شوف المدام ديالك اش جابت لك، ها انت وليت ندير اشارة جال على ودك. اختي فابور هادشي. وشنو معلوم فابور؟ ها فين القميص؟ هاي الصباط فين؟ هو مش في الالوان، الصباط حتى من بعد. عطيني هادي، هادي كتبان لي بيض، هادي عطاوك لا كريسلات لا سليبات لا والو. صافي والله الا قولي شي راحتي كان بان بيها على السمر، عرفتي شي فلسفة اصلا. اذا شغلتينا مريض راني مريض ما صافي صحيت انا ما وليت بحال العود. عرفتي اش غدير الحبيبة ديالي؟ غتخلي هذيك الشيء غادي نمشي للدوش ونخرج من احسن restaurant، انت اللي غتعجبني. غناكلو؟ نورا عافاك نبقى نتصور معاك. انا نصورك، انا نصورك. نصورك حبيبه. نديرو الفلتر ولا بلاش؟ كيف بغيتي؟ لا خاصني ندير الفلتر، خاصني ندير الفلتر. هي الفلتر تبارك الله. صافي شكرا بزاف. اش هاد الصورة، اش هاد النجومية؟ انت راه خصك تفوسخي، خصك تفوسخي. اش هاد العب، اش ماما كي ولات؟ مشيتي كيديروا لها في المدرسة؟ يديروا في المدرسة ولا ماماك عندها les fans، ماماك ولات مشهورة في ال social media. مرحبا بكم. شنو اختاريتو تاكلوا؟ مازال مازال. اش نقول لك حبيبتي؟ انت من اليوم داكشي ديال التصومات وداكشي غتحيدني عليك، فهمتيني؟ باش تحافظي على الفارمه الزين. مازال تاني السفريات وتابعين الفيديو هذه داكشي لا حوايج. بصح حتى وجهي تا هو خصني نديها فيه شوية الصراحة، ما كرهتش نفك فمي شوية. علاش في فيلم كدير بحال الفريزه؟ علاش؟ رضي بداكشي اللي عطاك الله. عايش مع مرادة. يلا كبس كبس كبس، حيت اختي تكحي انا ما نلعبش معاك، بلاتي نشوف هذا فريد طلع. السلام عليكم نورا. عليكم السلام، فيك ما تضربش جولة؟ مرحبا. وعلاش انا جا؟ بلاتي تفهموا لها في الاول، غادي تحيد عليا البوكس وغادي تحيد عليا الغمامة وتحيد عليا حتى ال double. لا ال double ما يمكنش يتحيد، راه هو اللي كيهز لينا ال score. يلا سير بداو الورود بها، يلا احكام صرخ ما عنديش معاهم، تفهموا عليها. كوني هانيه صافي. يلا سير. واش مزوجه؟ اخويا مزوجه، بالك ما تلعب لعب ويلي كي جاكم هذاك قال لك مزوجه. يلا يلا يلا. مزوجك وخديتك. ياك مسكين بحال انا الشيطان تبغي تاخذني ناخذك. سير سير سير، يلا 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 البنات، يلا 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 الدراري، كبس كبس كبس. اش كاينه فاتحة؟ لا ماشي انا ولدي. مالها انت؟ البارح كان كيبيع الحشيش بالنهار وجاو داو في الليل ولقاو عنده الباحيه وشي طريفات ديال الحشيش وشي ميكات ديال النفحه. ما لقاو عنده والو، ما لقاو عنده. دابا اش بغيتي مني؟ الله يرحم لك الوالدين، بغيتك توقف معاه. علاش شكون واش مصطفى هذا؟ 17 عام ديال الحبس اللي دوزناه، ما تقوليش ولد دخل الهوندا ديال الباحيه. لا ما عنده والو، ولدك بريء من براءة الذئب من دم يوسف. سيري ديري اللعبات، انا ان شاء الله مع 6 غنجي. القضية اللي طاحت كتجيب لي والو في الغابة شكاف وخلي شاد. عرفتي لو كان يجيبني فيك حتى بدر ما كتعرفش تقول لا، قول لا. اشنو كيعطيك هذا بنادم كاع؟ ياك انت اللي عطيتي ديك القضية ديال ديك اللي خصها نسيبتهم الطرقه، وهي تا باقي الدم في المنطقة. جيت لي قضية تخيل معايا، انا بغيت نجبد حاجة ديال شي قضايا ديال الفساد، فساد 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 فساد. هو اللي كيوكل دابا بحال اللي هز الصندوق ديال الفلوس من بنكه وصفر سويسرا وما كاينش اللي يهضر معاه، ولا داك اللي هز كار ديال الدولة ودخل في حمام قتل الناس وضرب وما كاينش تا هو اللي دوا معاه نيت، ولا شي واحد عاطينو 12 مليار ومشى صيب غير قالوا لي باش تصيب chantier بجامعة وفي الاخر قلطه. هما القضية اللي كنبغي شي حاجة اللي تكون بصح نزحزحوا بها البلاد، ما هادشي راه صغير ولا démodé ودي اخويا. ما كاين شي قضايا كبار من هاد الاستاذ، كاين واحد اللعيبة سميتها الجريمة الالكترونية والو. هادي صيفطات صوت ولادي ناضت دعاتها، هذا صور هادي عريانه دعاتو ناضت قيامه، وحده مشات عند راقي سخفات دعاو الراقي قيامه كتنوض. الجريمة الالكترونية كلشي كيدوز غير في التليفون وفي الانترنت. واش تمشي مني؟ الله ديال الفلوس. واش برك نخليو الوقت انا في القهوة؟ يلاه بيا. سير الله. وهاد الشانطه كلشي خدام معايا معاك. من اليوم تا هو السكرتير ديالي. سير الله. يلاه بسم الله. غير العاقه مع هاد الكلبس، ما كاين غير كبس كبس. ضروني عينيا وزادوني بهاد الشمس. بزاف السيمانة كل ما كنخرجوش من الدار. واش عندك ما تقدري بها لالا؟ واحد الله على السبوعه اللي ساكرين. السبوعه ولا الطبوعه؟ قولي شكون كيصوني. شكون؟ ابو نواف. ابو عبد الله. وجاوب الراجل. تفضل وجاوب. يا صاحبي. شوف هذاك الكرياب mixte اللي مولف كتصيفط. غير درنا فوق شي خضيره. ودينا شوية ديال الخضيره الله يعطيك السر بحال العادة. 2% ديال la sauce يكون حاضر. والحار كثر ليا منه والفريت. هادشي ولي fruits secs. وعصير ديال fruits secs. وبالدريه؟ الدريه كومونديت لها وكلات. يلا ما تعطلش عليا، يعطيك السر. هادشي راه كيبان غالي واقيلا نوري يمكن. مال انا تسطيت اللي جمعتو نخسرو. كنطاكي لهم ال restaurant ديالهم. لكن ما جاتش الناس؟ مازال. ما عندكش مشكل. مشكلتي يا ماما. كيفاش مشكلتي يا ماما؟ شنو الهضرة هادي؟ ماما في المدرسة كيبقاو يضحكوا عليا، كيقول لي كبيسو كبيسو، الدراري كيشدوا فيا روتين اليومي. انا راه مبقيتش قادرة نركز في قرايتي. ساهله، نقيد بنتي في احسن مدرسه privée. واخا تبدلي لي المدرسة راه المشكل ما غيتحلش. واش بغيتيني ندير ياك؟ ما بغيتيني نوقف هادشي اللي كندير. ياك بنيتي. صافي صافي انا صافي ما جابنيش هادشي. انا عندي بنيه واحدة، واش انا بنتي اللي بغات تخلق. سير بنيتي ناسي وما ناقش معاك وغادي نخرجوا نتيجة واعرة غدا ان شاء الله تفرحك. فين الضحكة؟ يلا سيدي تناسي. سير حبيبي سير. اش كاين؟ اش كاين؟ اش كاين عندك انت؟ اش بغيتي انت تقول؟ ما غاديش نقول، انا عندي مشكلة مع مشاق. كيفاش مشاق؟ عندي dossier غدا في المحكمة غيكون على مشاق، نمشي نهضر على مشاق. هذا السيد مشى تلاقى مع واحد السيدة قال لها انا عندي مش، انت عندك مشاق، انا نتزوجوهم وبشرط انا الا مشات ولدو عندي انا غتبقى مع الذكر ديالي نعطيك المشاش كاملين كلطه، لا حلال مشا ودا كلشي. دعاتو قال لك غيبقاو المشاش لا يتامى باش غنرجعو المشاش عندهم اليوم. كي ندير دابا؟ انا غدا خصنا نديرو دعوه والبوليس يخرج وطحفو ويمشي يهزو باش يقلبو. المشكل هذا المشكل surtout ملي كنكون جيعان مشكل اكثر. هكاك المهم نوصل الماكلة غتاكل وغتجمع الدنيا هنا. خرج معاك ميكا تزبل. تخرج ميكا تزبل يكريسيوني دا شاريه ديال خروج الميكا خليت راه غدا ولا ما بقيتيش. عندي 18. هي dossier بحال شاد التابعة هادي تابعه هادي ما نبقاش انا قدام غادي نهضر على المشاش. علاش انا كنوصيكم تجيو لهذا المحل؟ حيت تقدروا تجيبوا ليه العائلة كاملة. الراجل يمشي يشوف حويجاتو، الوليدات تبارك الله عليهم يمشيو يشوفوا حويجاتهم، وانتي تعقلي على راساتك. لهذا انا كنوصيكم تجيو للمحل لولا، خدمة متقونه اثمنه معقولة. تقولها معايا عبدو. شنو نقول؟ انا نقول له لا. شنو سميتها؟ شنو الويله؟ شنو المسخ اللي ولا فن؟ سير احسن عيدي داك الشيء في المحكمة. صاحبي يقول لي بني شريت هاد القميص الجبار، نقول لهم شريتها انا من عند لولا باش نهنيك انت، وانا دايرها مع بعض collaboration ولا ب 50 غرام صنداله وكسوه الاولى. ويلا انا الاولى شاد سميت الويل ولينا كندورو غير مسخ مسخ. باقي الحلوة في الثلاجة. الله هادشي زوين l'anniversaire. اش هاد الشهور اللي ولات كتقلب؟ قولي لي دابا زعما انا ماشي شهر مع انت، نعرفك برج العقرب والدريه عندي انا بنت برج السرطان وانا برج الاسد، وهاد الوقيته هادي شهر ديال برج الدلو. لما ندير عيد ميلاد ماما. ويلي على ماما، ودي ماما كيلا السيمانة اللي فاتت درنا لها عيد ميلاد وانا زدحت على القعدة وشتكت. ماشي رانا مخلصة فيها collaboration. ماشي دايرة بالعاني. ماشي دايرة ب 50 ولا والو. هي شويطينه وبخير هادشي تاقو فك. بوليس جمعية يا ودي المحامي يا ودي. سير سير حل الباب سير سير سير. الا ما رجعش عيطي ليا. سلام سلام على انتي اللي ما عرفتنيش. لا وشوف مزيان انا شفتك. انا الامهات جاو انسيبات. الا درتي شي جريمة تلقى واقفة في الكوميساريه 24 ساعة على 24 ساعة. الجمال اميره بحجابي. هيا ماما تبارك الله. حبيبي ma chérie. الحبيبة ديالي. مرحبا، دخلي برجلك اليمين، دخلي برجلك اليمين. بسم الله. الحليوه ديالك لاله. تصويرتي. هذه الحبيبة ديالي، الله يخليك عليا. هذه بدلات الصويره ونديرو الصورة ديالك انت، فوتوكو ديالك. تبارك الله ليلى مزيان مالكي، ما خصهاش يبقى بلا راجل. هذه خصها تولد من الاحفاد. فين الشميعات؟ كي دايرة الشميعات؟ الشميعات سيدي موافي ضروري هي chiffres. des chiffres غير نتشيفرو معاك. donc نديرو العمر ديالك الحقيقي باش ما نكذبوش على الناس، ياك؟ باش نصدق. نصدق هادي. هادي نديروها هنا، هي 45 زعما 45 اللي عندي. هي اللي عندك. تبارك الله، حبستي تم. يلا زيادة. سنة حلوة يا جميل، سنة حلوة يا جميل. والانواع لما ماشي عندنا شي حاجة. ويلي بحال عمرني ما صوبت لك شي حاجة وراني كتجي. انا مش حاجة ديما صيبتي لنا. وخلي هادشي تاني من بعد. انا دابا انا خصني نمشي ناكل باش ننزل البارح. لا تسنى نصوب لك هادشي تاكل على خاطرك، انا عندك شي حاجة احسن من هادي. انا شنو نطيح الكفيته، الكفيته. انت اجي نشوف هادشي. شوف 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 ضرب لي على ال compte. ما تقوليش لي هاد الزيروات كلهم ديالك. الله الله، هادشي vrai، هادشي غيبقى زعما نداوم. منا من الناس. بصح انا منا من الناس. راه انا كيعرضني راسي كنقول زعما الناس اللي صيفطوا فلوس لهاش اشنو شي حاجة حنا دايرينها في الانترنت كتخلع كيصيفطوا على هاد الفلوس هادو. وانت مالك profiter. profiter. لطيفة لطيفة لطيفة، بين امك سبقاتنا. فين نزيد ولا تنقص من الدخان، راه حنا فينا الحساسية. سعد. وماما وماما مالك على هاد الدخان مالك؟ بنيتي درنا شوية ديال ال progression على بلاد انت كلنا. بسم الله الرحمن الرحيم، قل اعوذ برب الفلق. ربنا خلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق اذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد اذا حسد. استغفر الله العظيم. هذا واحد مال. اما ماليش عارف ولا نخليك ديري خدمتك. شوفي يا بنتي، هاد الدار خديتها على ديك الجراده فاش جلستي فيها انت وصحاباتك. واش غادي نقول لك؟ محامي خصك تكون قلبك كبير. اسمح لي، شنو هذاك البستر؟ شنو هذاك هذا؟ كتعرفو؟ تتفكر شنو هذا؟ معنا واش؟ اهلا وسهلا يا سيدي، ياك ما سامي. السلام عليكم. مرحبا بك سيدي، مرحبا. انا جارك اللي حداك. مرحبا بك اخويا. واش ما كتراعي ولا اللي مريض ولا اللي ناعس ولا اللي خدام؟ باش هاد الفوضى هادي؟ يلا فك عليا الزوق عادي. يلا شنو هي؟ تعرف راس من كتهضر انت؟ مع من كنهضر؟ انت كتهضر مع محامي يا سيدي، انت كتهضر مع محامي السنبوبي عنده واحد la carte visite ديالي. حنا راه كنعرفوا القانون وكنعرفوا اش يدير الجوره، انا راه ما كنديرش شي حاجة كيمنعنا القانون، ناشط مع وليداتي، فرحان، داير النشاط مع راسي. كي كاين المشكل؟ اشنا حنا عندنا فينا ما نشطوش، نسكسو زيازر، حنا خصنا نضحكوا شوية. شكون سيدي تفضل معنا؟ شرفي معك خويا الله. اياه غير هو داير الصح، انا بصح ما مربيش. حاول تسرع على حسابك، دير la sieste ديالك، طلع صحتك، فهمتيني؟ وانا غادي نحيد هادشي. لاباس لينا سيادنا، يلا سيادنا، بركة من الحلوى. يلا يلا يلا، كل يقصد دارو. يلا جمعوا شطيتكم، لا تباتوش هنا. يلا سيادنا، يلا بقى لنا غير الحلوى، بقى لنا غير العراسات والفرح. حنا كنا درنا العراسات والفرح. انا مراتي 17 عام وما درتهاش عرس. يلا تاتو ما غشتو الميكروات وبركتو كتنبحوا. يلا سيدي، يلا تفاقوا منا. هاي هاي هاي، شريتي لي على الناس. الا جريت على الناس كيفاش وقع؟ انتوما اش درتو النهار بغيتو تسكنوا في الدار؟ عرفتوا جيرانكم ولا لا؟ لا. كيفاش لا؟ راه الجار قبل الدار ولا لا؟ سيادنا، يلا باقي شي حد؟ صافي سير سد الباب، سير سد الباب، راه غيجيو لنا الضباط ديال المخزن يهجموا علينا. صافي تكلم. ولا لا دار كي واخد. Stop stop chérie، stop chérie. طلع نورك علاش عويناتك؟ 1 2 3 surprise. عبد الواحد واش ديالي هادي؟ ديالك كاس مشتي الطوموبيل وجهك تبشرتي كي وليتي تبارك الله. انت ما تستاهليش الطوموبيل. ولكن راه ماشي عيد ميلادي. الحياة ديال كل اعياد، انا ما كرهتش شي منيكيش وتجي معايا واحد الطاسه ديال الديامه ونحيدو مجوجات ونحطو ونهضر لك. انت قلت لك انت راك الحياة، انت راك العمر، انت راك الحب، انت. انت مازال ما شفتي والو ان شاء الله. مزيان مزيان. جيب لي الطوموبيل هادي شحال من عشريتها. حتى انت من نيتك ما كريتها ما والو، غادي غير نطاقي الكراج و les fans ديالي غيدخلوا عنده وانا ربحت. هي وليتي ما عطاك شي طوموبيل accidentée وليتي خارجه على راسك باش. وانت مالك فيقتي راه ماشي ديالي. وانا نمشي نلحق حبيبه ديالي. وانت غا collaboration. بينيكي بينيكي انا نمشي نضربوا دوره ما حد ناكلوا. سير الله. سيري لك اويلي فابور. الله يسهل. لالا دير شوية داك الخير، حلوا البسطام وشدوا فليسات، راه حسنه وحده كترجع ب10. اش هادشي؟ قطع قطع، اش خاصك تزيديني؟ كي نهار كامل كبسو كبسو. وانتي مالك؟ ياك درت معاك انا عطيك 100 درهم، خدي 100 درهم ديالك وسكتي. و100 درهم abonnement ديال شهر. اجي دابا انت داكشي اللي كنتي كتقولي كنتي متفقين. اضحك. ويلي سلامتك، زيد زيد. يلا يلا. انت اللي كتعرفي؟ مابونيا. ابونيا. كتفي عندك تليفون مزيان ومابونيا وكتشوفي شي فيديوهات وقنعي قنعي مزيان. عطاتك 100 درهم. انا مزيان ابوني. اجي. يلا يلا قيصرية كتسنى. الا قيصرية كتسنى السيد راه ولات مشهورة سيدي. دينا شي restaurant collaboration نمشيو ناكلو شوية. يلا collaboration. هادشي اللي كاين. وحنا بدينا نضحك. شتا غادي وكتكبر. حتى يعني غتمشى لك مزيان في هاد الصيف غادي للبحر. بصح عاد الثالثة Saint-Valentin وين كان في مراكش. ولكن هادي ما عجبتنيش. علاش ما عجبتكش؟ ديال السبا كيديروا بها مساجات في الحمام. وانا مالي شغلي، يديروا بها اللي بغاو يديروها، انا كيهمني ال collab ونتخلص. ايوا صافي لا خاطرك دابا سالينا الحوايج. سالينا. ندوزو للماكياج. يلا زيد. تفضلي. تسناو اعطيني فلوس brushing، اعطيني باش نمشي نلبس الحمام. انا ما كنهضرش غير مع الحزقات، كنهضر حتى اللي مجوجين مع الرجال اللي عندهم الفلوس. اش بغيتي تقولي لي بدلي الطوموبيل ما حتى حاجة ما بقات عجبك؟ لا لا، نوضوا خدموا على ريوسكم. غير هي حاجة كنقولها وكنعاود نقولها، قبل ما تخرجوا ما تنساوش التعكيره. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. راك عاوتاني عندي فيها الفلو. خصك تعاودي الصلاة نعاودو الدوماج. الله يقبل. تبارك الله. شي عمرة ان شاء الله وعربية سيرفيات. وما تنسيناش واحد الجبيبيه ديال ما تزمزم شي كليديره. شو تبارك الله شريف فين يدي برد. شو كيجي معاك طيح لك واحد الهيبة. انت راك من اولياء الله الصالحات. شوفي انا عندي واحد الفكرة ديري بها ال buzz وغادي تشرشي ال social media، كاع الناس غيسيبوا لك الخبار، انت غتخرج كاع في القنوات. علاش ما تضيعيش هاد اللبسه هادي وهاد النور اللي عاطيك الله ودوي مع العيالات. واش بغيتي نقول انا هاد العيالات بهاد الشرويطه هادي؟ البرنامج ديال مع العيالات. انت راك وليتي مؤثرات، انت وجهك ماشي تيخوفي، انت حلفوا به في المحكمة وجهك، انت شنو بقى تبارك الله والزين. دوي معاهم سوليهم وقولي لهم شنو الفرق ما بين الوضوء الصغير مع الوضوء الكبير. اسمح لي يا استاذ، انا كيبان لي الفرق ما بين الوضوء الصغير والوضوء الكبير هو الثقل. نوض تصورني الله يعطيك الصحة، نوض دابا. وانت ما تبقاش تقابلني. بغيتي اخويا دير ال buzz، دير اخويا شي concept ديالك وعطيني بالثقة ديالك النفس. سير اخويا غندمرك عاد ثانية تهديت يلا دخل. الله اكبر. بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. جمهوري، الا كانوا العيالات دايرين قنوات باش يدافعوا على راسهم، فراه من حق الرجال حتى هما يديروا قنوات باش يدافعوا على راسهم. وانا تشجعت ودرت هاد القناة. قولوا لي علاش؟ شتي دار ليا؟ حيت عارفه انا ناجحة، حيت عارفه انا عندي les fans، حيت عارفه عندي les followers. عندك العيالات يا نسكت شي راجل يضرب بغا يضرب ستة وكيضربني، ما غيخلعنيش وما غنوقفش على هادشي اللي انا كندير فيه. ما سايتيش؟ لا خليني. ما كنتي ملي جيتي تنقلقه ما يعجبك حال. عجبك داكشي اللي دارت ماما؟ مال ماما كاش دارت؟ حيت حيدت علينا الدر والقهره. هذاك الفيديو اللي ما عجبكش عرفتي شحال ديال المشاهدات جاب وغيجيب لنا الملايين ديال الفلوس. الملايين ديال الشوهه. ماماك عاد غتزيد تشهر اكثر، عاد بلاتي تفوت بالدار تشوفي الجوق انا غادي تجوق على كلشي غير يتصور معاها. نوضي نوضي تنعسي. والله غنحبسي هادشي وانا عاد ما تزاد ليا ال succès وال buzz. ضربك يا صاحبي وراك توصل لها كي دايرة هي؟ لاباس عليها، ولكن وصلها بعد الله يطلع ماما ما غادي بالك عليها. صافي صافي هاد الموضوع غير من بعد، ولكن نديرها لك انا. هاد ال dossier هذا اللي جبتي لي ديالاش؟ والو dossier مزيان باقي بميكس، وواحد البنت مسكينه دخلت مع صحابها سايرة بوشيشه، جاو غير الوقت جمعوا كلشي. هذا dossier هذا الشيشة، الشيشة ديال الجوانات والشيشه ما بقاش يجيبوا ليا. شاد المربع ديال الويل هذا فساد استاذ. قال لك هذا الفساد ودير ضربه كنعرفها مزيان. واش حبس؟ لا نقية، اش مشاكل؟ نعم انا كنعرف واش ما والو والو. الله يهديك غادي نعطيوها البراءة سير. انا غادي نمشي وربي يعطيك وربي يعطيك يا استاذ مولانا الله يعاونك. مصيبة هذا والله الا مصيبة هذه شاد الوسط الويل. لله الامر من بعده ومن قبل. سيد الرئيس، حضرات المستشارين، حضرات السادة، وكيل العام، كي كتقول الشرطة القضائية في المضمون ان الموكله ديالي تقبض عليها متلبسه في مقهى للشيشه، مقهى للشيشه، فانا انفي جملة وتفصيلا. سيد الرئيس، المتهمه تم ضبطها في مقهى الشيشة ومع بنات الدعاره. شو بالك صاحبي؟ كاينه دعاره، واش شتي البنات اللي كيديروا الدعاره ولا ما شفتيش؟ كاينه دعاره. انت قصتيها، انت دابا قصتي الموكله ديالي في الصميم. شوف ملي تزندقات وملي حشمات، شنو النور اللي ضرب عليها؟ سبحان الله سبحان الله. واش هذه مدمنة مخدرات سيد الرئيس؟ واش هذا الوجه هذا الصافي المتنور وحده كتكمي الشيشة؟ الا لقاوها في المقهى ديال الشيشة تتسولها علاش؟ السيدة مشات للمقهى سيدي ديال الشيشة باش توضا، حيت كتقول مسكينه تصلي العشر. هاد الاستاذة هذه اللي قدامكم غير طريقه للصلاة. ما شفتوش امها تبارك الله النور اللي كيضرب على امها فوله وقسمتوها على جوج. فإلا بغينا نعاتبوه نعاتبوا الناس ديال الملك العمومي، نقولوا لهم يصيبوا des toilettes في الزنقة باش لا انا ولا انت ولا انت ولا انت نهار نبغيو نقضيو الحاجيات ديالنا نلقاو بلاصة اللي ما يجوش فيها البوليس. ولكن السيدة الظروف مسكينه، الظروف دخلات توضر تقبضوا عليها وتكتبوا لها داك الشيء في المحاضر حرام. بس الخير سواء، بس الخير سواء. الحمد لله. فانا كنطلب من سيادتكم ابراء موكلتي من التهم المنسوبة اليها وشكرا. صباح الخير les copines. انا عرفتكم كلكم داركم راسكم كتقولوا مال نورا زيانت، مالا بيضت، مالا la peau ديالها ولا دايرة بحال هكا، حيت وليت كنعرف شنو كناكل وشنو كنشرب، لا في الغداء لا في العشاء وخصوصا في الفطار. هو البنات، وهي البنات كتعرفوني ما كنخبي عليكم حتى شي حاجة، راه ماشي اي عصير مزيان، ماشي المواطن مسكين اي حاجة كيعطيوها ليه كيلغجها. ديروا كيما كندير انا، كنمشي لل marché نتوما مالي الخير، كنشري الويمينات bio وكنعقل على راسي، عصير على قد الحال وكنبدا نعصر. شوفها بعدا كتعرفي اش كتشربي، ماشي بحال داك النهار ضربت داك عصير شربوني قلب ليا مصارني كان غيقتلني، ما باقيش تشربوه. وانا نورا الرجولة كتحمل مسؤوليتي، كنقول لكم قاطعوا شربوني. صافي انا وسهلا. مرحبا. oui بنتي توحشتك، عرفتي اليوم راه العيد ميلاد ديال ماماك ما كايناش؟ صافي انا عرفتك فين جا، عرفتك فين جا. عندي واحد راجل مع دار نورا. شكون هيا؟ انا حسام l'animateur ديال la cérémonie. نورا الرجولة. نورا الرجولة. الرجولة. انا وفين نقدروا نلقاو الاستاذة نورا الرجولة؟ يلا. لا لا غير استاذ غير خليني السابق. مرحبا مرحبا. ديالنا نورا الرجولة، ديالنا نورا الرجولة، البنات مشات. وإن القراءة في الوقت الراهن لها إكراهات كثيرة، وجود ما أسميه بوسائل الكلاخ الاجتماعي ليس بوسائل التواصل الاجتماعي. وكما كنعرفوا بأن الكتاب اسم مجلة آخر مكاين سعيد جدا بالتواجد الرائعة والمبدعة والمتألقة نورا الرجولة. هلا نورا، نورينا تفضلي معنا. بانت ليا بحال نافخه شناقمها. لا لا محاش. هي هكا دايرة. باش عرفتيها؟ عرفت راسي. والآن مجلة آخر مكاين سعيدة جدا وفخورة بأنها تكرم العزيزة والغالية والحبوبة ديالنا نورا رجولة. أحسن صانعة محتوى بلادنا عنها. تفضل. مدام نورا كلمة لك. شكرا شكرا بزاف على هذه الجائزة، أنا فرحانة بزاف. شكرا مجلة آخر مكاين على هذا التكريم وعلى هذه الجائزة. وبصراحة هذه الجائزة كيستاهلها أعز إنسان عندي في حياتي، الروح ديالي اللي هي الأم ديالي. نورا، واحد السؤال عافاك، واش نقدروا نعرفوا كيفاش نوع العلاقة ديالك مع الزوج ديالك؟ اسمح لي لاله، ولكن الحياة الشخصية ديالي ما كنهضرش عليها في الخدمة ديالي، وشكرا. مدام نورا، واش ممكن نعرفوا المشاريع المستقبلية ديالك؟ ان شاء الله بغيت ندير حوايج في ال marque بالاسم ديالي نورا. bravo bravo نورا، انا عندي سؤال مهم. تفضل اسيدي. عندي سؤال مهم اكيد كنتمنى تجاوبيني عليه، خصوصا ان الراي العام كينتظر الجواب ديالو. ياي تفضل. قفطانك زوين، منين خديتيه؟ شكرا على هذا السؤال، لان هاد الاسئلة هما اللي كيعجبوني، لان هما اللي الناس كتسنى. هذا القفطان صوبته لي النكافه la styliste مناني سليمة اللي كنوجه لها تحية. كي جيتك قتلتها في السم ولا الصفرة، ما قدرتش تسلم عليا، صحاب راسها هي اللي غدير الجائزة، ما عرفتش وقتها مشى، دابا وقتي انا. وهي بيني وبينك بياسه، ولكن انت عندك ما تقولي، انت الناس كلهم عجبتيهم. بقى فيا عبد واحد مسكين، انت باش يتسامح معاك قمعتي ديك القمعه. غتشوف قدامك وتسوق قدام في شغلك، ولا انت غنتبعك ليه؟ عبد الواحد هاش همني انا دابا؟ الفلوس الفلوس الحياة. وهكاك تلقى لي شي موسيقى تطلع بها ال moral. دابا بنتك راه كاينه في المراهقة، خصك تصبري معاها شوية وصافي. ولاش انا كندير هاد التماره كلها؟ راه على ودها بالحق، بلاتي نسالي عليها تاهي. مال عليك الدوبات كاملين، والله يجزيك من المستحيل هذا. ما كنتش على هاد الهضرة هادي، سوق كتعرفيني هو تناكلك. صافي صافي صافي، دابا كيبانو كي دايرين. شربي العصير. لا ما فطرتش. ما كيمقلقاش ماما كتشوفيها؟ ماما شحال هادي ما شفتهاش، ولات كنشوفها في التليفون. كي دايرة مع القراية بنتي؟ قهرني كلام الناس. دابا درت واحد الفيديو على شي عصير شربوني، بقيت كتسب فيهم وكتعاير فيهم. شكون هادي؟ ماما؟ واش داها علاش داها تهضر على هاد العصير؟ اش بيني وبين هاد العصير هذا؟ ديما خدات السطاط هاد المراة هادي. هاد امك هادي راه غتبقى تهبش حتى غتجبد حنشها بنيتي. يلا معايا للدار، يلا معايا شي معايا بعد شي يوم الصباح نشقى اللي خريتي. يلا ماشي يا بابا. عطيني واحد العصير شربوني. موجود؟ وصافي نشرب ديال العصير. وعلاش شريفه؟ المصيبة كحلة، باش بغيت نعس السبيطار بغيت تمرض. اسيدي بلا خصنا هاد العصير ما عندي ما ندير به. شغلك ما كاين هذا الفضول. رقبتك مع الله سبحانه وتعالى، واش كتصيفط الناس في التهلوكه؟ ما سمعتيش نور الرجولة شنو قالت؟ شكون هاد نور الرجولة؟ نقلب على في الانترنت. نورا يا سيدي، معاك البوليس تفضي معايا الله يخليك. علاش مالي شنو درت؟ انت متهمه بنشر معلومات زائفة على عصير شربوني، والشركة رفعت عليك الدعوة. ماشي معايا. طلعوا. قالت مشهورة، هاي دايرة محتوى تضحك على الناس، دايرة محتوى تتسحب راسها دكتورة ولا مساعدة اجتماعية. حنا كنا بحال بحال، اللي طاح في المقله غادي يتقلى، ما كاين على الحبس والدس. انا جبت لبنتي الصوبه. ما فياش المهم. كيفاش ما فيش؟ نوضي تشربي شوية الصوبه. لا ماشي دابا. خذها بلا خبز. عافاك. على خاطرك. تا تبغيها ونجيبها لك. ومالكي؟ بقات فيا ماما. تا انا بقات فيا. نجو عليك ونشدو باباك في بلاصتو. علاش؟ ما صالح والو، اللهم يشدوه. حشومة عليك تهضري عليه فحال هكا، بابا راه كيعزيز عليه. تا انا كيتقطع ليا من عينيا. ناسي ناسي بنتي، يلاه خير ناسي. Posé chez le procureur, et à 4 heures, on fait l'appel commis chez le procureur. D'accord? Je veux que l'affaire soit close dès demain. Ok? Oui, pardon. قبل السكري خل عندي واحد المرة معتقلة، بغيت كنت تتوقف في بلاصتي، انا ما قدرتش نخفي، وقع شي مشكل ونولي نادم طول حياتي. Je suis désolé, je ne prends pas ce genre d'affaires. C'est bien. كتطلب سيادك كيدافعوك على مرتك، انت محامي ولا شنو؟ شوف غنقول لك جوج كلمات، غتخرج ليا بنتي. كتسمع؟ انا ديما عارفه ما فيك فايده. السلام عليكم الحاج. انا هو مع محامي عبد الواحد، راجل ديك المقولة ديال مراتي اللي كانت دار داك البيت المفبرك. والله العظيم ما هي هذيك، والله ما وجهها مراتي كنعرف هذاك الذكاء الاصطناعي شي صحاباتها بيا ولا جاب الدريه ما قارياش ما عندها دست ما نادلين وما وزوينه ومسخوطه. كان عزيز عليها كتجيب السطوك تعمرو ليا في الثلاجة، كانت مبليه به. ما يرحم الوالدين. لا اسمح لي، دارت غلط الله يرحم الوالدين. ويا وليا خرجوا لي مراتي من الحبس، ولا كانت شي حاجة شي غرامة اي حاجة، انا محامي، انا محامي وقف معاك في اي حاجة. اسمح لي يا سيدي. نعم الحاج. شو مع الحاج patron ديالنا. patron ديالكم؟ سي عمر. ولا انت اش كدير؟ انا شايفور. اسمح لي نعم. انا مشيتي للشركة واشد ال rendez-vous، راه ما يستقبلش سي عمر النبي. Oui monsieur. بغيت نشوف سيد الحاج. شوفوا مزيان تقدر تقرا. بس مرحبا. هنا بلادنا. اش كدير هنا؟ انا اكثر من 10 سنين وانا خدام معاهم هنايا، راه خيخنا معاهم. دابا انا واحد المدام ديالي نضيع مشات دارت واحد الفيديو كتضحك على الشركة، كتقول لهم هادشي اللي عندكم راه كله فيه المرض وشربوا لي ما تبقاوش تشربوها، وتخرصات عليا. جيت انا قلت نشوف المدير، طلب منه ولا بغيت يتعاون معايا ويسمح لي، يسمح لي بوس لي ويسمح لي. والله المديرة واحد الجلدة واحد الكرطيطه والله ما يرحمها بالله. وهاد الكرطيطه هذا فين غنلقاها؟ انا مطيع اختك، راه مشى مسافر لندن ما كاينش هنا. وهنا ما كاينش واحد شي مسؤول ناخذ من عنده شي rendez-vous ولا نهضروا معاه؟ هنا الباب ديال ال personnel كيخرجوا منه العمال فقط، اما الا بغيتي شي حاجة طلع للادارة الفوق تما بلاصة المدير اللي عارف البيرو ديالو. ها شنو المعمول؟ مش عارف فيها المدام ديالك معلم. ياك انا نقول لك اللي كاين. استمعنا إلى دفاع شركة شربوني وتتجه المحكمة إلى المتهمة نورة الصناجي. واش عندك محامي ولا لا؟ ما عنديش سيدي. كاين محامي. ضروري. هذه قضية رأي عام في جوج الصحافة. عبد الواحد السنوبي محامي المتهمة نورة الصناجي. يباشر القضية والكلمة لهيئة الدفاع. أنا ما نكونش سعادة القاضي أني لأول مرة كنحضر القضية بدون ما نطالع عليها، كنحضر ليها من الجانب الإنساني. أشنو وقع لينا؟ أشنو وقع لينا من جماعة الضيف تقليل اللي دخل ديورنا كاملين ونخافوا نهضروا عليه؟ تليفون شنو بدلنا؟ أشنو اللي خلانا في طبيعة أخرى؟ كنشوف الناس بعض المرات الصراحة كنحس بهم كلهم بلا ما عندهمش أحلام، كلشي باغي يترفح، كلشي باغي يدير لاباس، كلشي باغي يدير الفلوس، كلشي باغي يتشهر. عطاونا la technologie ما وجدوناش، قالوا لنا العولمة قد ما غتعطيكم شوية كدي منكم كثر. وهادشي اللي وقع لمراتي هادي نورة الصنهاجي، مراتي موت بنتي، وانا عارف ما كانش ثقة فيا اني نكون واقف معها اليوم، ولكن ما غنضحيش بها لاني خدتها عن الحب. بصح السيد القاضي خدتها عن الحب، كنت كندير اللي بغات. حتى انا دخلت معها في هاد الموضة، درنا فيديوهات فرحنا وضحكنا وكتبان لنا الحياة هي هادي، ولكن تنقص منا بزاف. فسيد الرئيس انا حلمي حلم كاع هاد الناس واحد النهار نطفيو التليفونات، نطفيو التليفونات ونشوفوا في عينين والدينا، ونخليو حتى الوالدين يشوفوا في عويناتنا، نبركوا مع والدينا، نتصاحبوا مع والدينا، نعيشوا مع والدينا. ما بقيناش كنشوفوا الناس اللي كنا كنبغيو، ما بقيناش كنتلاقاو مع صحابنا. فلهذا السيد الرئيس كنطلب منكم تحميو ولادنا، حميو ولادنا، حميو ولاد هاد الناس وهاد الناس وهاد الناس وهاد الناس، حميونا السيد الرئيس. هدوء، هدوء داخل القاعة، هدوء. أستاذ، هادشي اللي كتقول راه خطير، واش عندك شي أدلة لصالح المتهمة ديالك؟ سيد الرئيس، كاين واحد شاهد من نفس الشركة. نادي على الشاهد. سيدي الرئيس، حضرات المستشارين، حضرات السادة، كنظن لقينا الدليل، دليل الغش. فين غاديين حنا بهاد الغش؟ فين غاديين توصل الجرأة أن نديرو مواد سامة باش نقتلو وليداتنا؟ ناس باغيين يطلعوا جيل معاق، ما كيهمهمش، كيهمهم غير الغنى. هادو من الناس اللي كيقولوا نحن ومن بعدنا الطوفان. سيدي الرئيس، حضرات المستشارين، حضرات السادة، عينا. كنشكر جميع الشرطة والقضاة والمحامين النزهاء، كنشدوا كيطلعوا لنا بحال الدود، كيطلعوا لنا بحال الدود، ما بغاوش يتقضاو. فين غاديين بهاد البلاد؟ فين غاديين بهاد البلاد؟ شكون هما هادو؟ شكون اللي يحميهم؟ واش هادو ولاد البلاد عندهم ولاد بحالنا، عندهم عائلة بحالنا، ما تيخافوش؟ رفعت الجلسة والحكم بعد المداولة. للقانون وبعد الاطلاع على المستندات التي وفرتها هيئة الدفاع، حكمت المحكمة حضوريا ببراءة المتهمة نورة الصنهاجي مما نسب إليها. عندنا داك التليفون، لا حيدي داك المشخوف ماشي شي شربة غادي يفرق عائلتي يشرشمني. حيدي عندنا كل ما كنت انا راك دابا خدامه كتلاقي في العزيز بالعكس. تحترمونا شوية. واخا السي عبد الواحد. فين غادا عاوتاني انت دايرة بحال المشة؟ فين غادا؟ وما تبقايش تقولي لي السي عبد الواحد، انا بارك عليه يقول لي عبد الواحد، استاذ عبد الواحد، كافيني انا كافيني. OK chéri. هذه كلمة جديدة عاوتاني. يلا chéri يلا. بسم الله. يلا يلا يلا. ومولا النوبة، ومولا نوبة، ومحمد المهلول، ومحمد البهلول، وسبعة رجال، وسبعة رجال، ولالا عيشة البحرية، ولالا عيشة البحرية، ودق دق دق دق. يلا.